عليكم خواتاتي، مساء الخير عليكم. ان شاء الله تكون اموركم كلها بخير وعلى خير. كيف كتشوفوا الزينات ديالي؟ ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا؟ الصحه كلشي بخير؟ ياك كلشي بخير. ان شاء الله تكون كلكم بخير وعلى خير وتكونوا ناشطين وفرحانين. المهم ان شاء الله هذا الفيديو اللي نحط لكم ان شاء الله في احسن الاحوال. غادي نشارك معكم روتين مسائي، غادي نشارك معكم واحد الوصفه زوينه بزاف البنات، كترطب الوجه ومع المده كتبيضو. صراحه كترجع الوجه نقي، كيرجع وجهكم نقي بزاف. ومع المده البنات ملي يعني كداوموها كاي حاجه كانت في وجهكم كتحيدها. ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. ومن هنا لقدام ان شاء الله نشارك معكم وصفات وحدين اخرين اللي غير نتوما ديروها خدمتكم. غير ما تنساوش البنات تشجعوني باللايك وكذلك خليو لي تعليق زوين. شكرا لكم بزاف والله العظيم، انا كنفرح بزاف التعليق ديالكم. بنادم ما كيعرفك ما حتى شي حاجه، ويعني كيعرفك من خلال التليفون وكيدعي معاك من قلبه. شكرا لكم بزاف، الله يخليكم عليا. وبالنسبه للبنات الجداد مرحبا بكم، قناتكم مرحبا بكم كاملين. غير ما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على زر الجرس باش يبقى ان شاء الله وقت ما حطيت شي حاجه يوصلكم الفيديوهات ديالي. وبالنسبه للبنات اللي اصلا متابعيني كيقولوا لي ما كيوصلوهمش الاشعارات ملي كنوح الفيديو، اللي عليكم البنات هو انكم تحيدوا ابوني ديالكم وتعاودوا ترجعوه وتعاودوا تفعلوا الجرس باش ان شاء الله يتعاود وقت ما حطيت شي فيديو يوصلكم الاشعار ديالو. على بركه الله. اول حاجه غادي نديرها، غادي نشارك معكم ماسك للوجه رائع بزاف، كيرطب الوجه في هذا الوقيته البرد حيت الوجه كينشف وكيتقشر. صالحه بزاف في هذه الوقيته. وثاني حاجه غادي نشاركها معكم للعشاء ان شاء الله هي البيتزا بعجينه البطاطس، كتجي رائعه بزاف وسهله جدا في التحضير. دابا غادي ندوز نوجد الماسك باش ان شاء الله نديرو. اوبس طاح الديت في الارض، ماشي مشكل. عندي هنا البنات البطاطا سلقتها ومعصتها مزيان كيف كتشوفوا. غادي نزيد عليها معلقه ديال الرز، كيجيكم واقيلا هنايا لون واحد هما راه ماشي بحال. عندي هنايا معلقه ديال الرز مطحون ومعلقه ديال الحمص مطحون، هما اللي درت هنايا. غادي نخلطهم مع هاد البطاطا مزيان. كان عندكم نشا ديروه حتى هويا كيجي زوين. غادي نخلط هاد المكونات البنات بضان مسوس باش يرجع ليا الخليط على شكل كريمي. غادي نخلطو مزيان. نبقى نضيف هذا ضرب مسوس. الا ما كانش عندكم الماء ضرب مسوس ديروا حليب سائل. بغيتو كذلك تضيفوا معلقه ديال الحليب غبره حتى هي ديروها كتجي. المهم كيتوتا مع الماسك. غادي نزيد باقي شويه. هذا المسوس مزيان بزاف. هاد المثل عندكم في الدار واخا كاع يفوت ليه التاريخ ماشي مشكل، خلوه عندكم في الثلاجه واستعملوه. اذا كانت عندكم شي شيطه باش ديروا الماسك ديروها. انا غادي نوري لكم في يدي، اما انا راه غادي نديرو لوجهي ولا شاط ليا غادي نديرو ليديا والعنقي. اصلا غادي يشط جاني كتير. غادي نديرو البنات على هذا الشكل هذا. انا كندير الماسكات غير بمعلقه كيف كتشوفوا البنات. غادي نديرو على هذا الشكل هذا وغادي نخليه في وجهي وعنقي مده نص ساعه المكانه. المهم تحسوا به نشف وجهكم، يعني وقت ما خليتوه راه مزيان. صافي ديروا نص ساعه وغادي تغسلوه. اول حاجه غادي تغسلوه بالماء دافي، عاد من بعد تبعوها الماء بارد. صافي هادشي اللي كاين الزوات ديالي. انا دابا غادي ندير والو وجهي، عاد ندير عنقي، عاد ديك الساعه ندير يديا. وإلا كنتو البنات درتو كميه كثيره وشط لكم ما عليكم غير ديروه شي بوطه هكا صغيره وتحطوه في الثلاجه. ممكن لكم هاد الوصفه كذلك تستعملوها يوميا ماشي مشكل. المهم الماسك غادي نخليه نص ساعه عاد نغسلو
وغادي ندوز نوجد معكم العشاء ان شاء الله، اللي عارفه غادي يعجبكم بزاف، وخصوصا الوليدات الصغار غادي يعجبهم. وباش غادي ترطبوا بالنسبه للبنات اللي كيقولوا لي شي حاجه نرطبوا بها وجهنا، ما غاديش نكذب عليكم البنات، انا اي كريم شريتو ولا اي ماسك شريتو كيدير لي حبوب في وجهي، ما كتجي معايا حتى شي حاجه. داكشي علاش انا من مورا اي ماسك كنرش وجهي بالماء ورد، وإلا بغات شي وحده دهن وجهها بشي زيت، يعني الزيوت الطبيعيه دهنوا بها وجهكم ماشي مشكل. صافي هادشي اللي كاين الزينات ديالي، ان شاء الله هاد الماسك تجربوه وتردوا عليا. غادي غير ندير الماسك ومن بعدها نجلس واحد شويه حتى نشوف الماسك مزيان، ديك الساعه ان شاء الله نتلاقاو. غادي ندوز دابا البنات نوجد معكم العشاء. كيف ما قلت لكم في الاول غادي نوجد بيتزا بعجينه البطاطس، فايت لي ذكرتها في واحد الفيديو وطلبوني بزاف ديال البنات باش انني نشاركها معكم. الماسك راني غسلته البنات، ملي كتغسلوها كتحسوا بواحد بحال الانتعاش، بحال البشره ديالكم كتولي بحال ديال البيبي، يعني كتولي رطيبه بزاف. المهم دابا ندوزو للعشيوه ديالنا. كيف كتشوفوا البنات وجد داكشي اللي غادي يحتاج. اول حاجه البطاطا اللي غادي تكون في بلاصه العجينه، درتها كتسلق في الماء مع شويه ديال الملحه. وهنايا غادي نوجد لاصوص. الا كانت عندكم صلصه البيتزا جاهزه البنات استعملوها، انايا ما عنديش وما فيا اللي داز معاها بزاف. هنايا حكيت غير واحد 3 مطيشات كيف ما كتشوفوا، درت معاهم شويه ديال المطيشه د الحك وواحد الريس ديال الثومه حكيتهم مزيان. باقي لي هنايا غير باش نضيف عليه يعني العطريه وشويه تاع الزيت. غادي نضيف زويته بلديه كيف كتشوفوا شويه، اللي بدير الزيت العاديه ديرها. غادي ندير شويه ديال الزعتر، من بعد غادي نزيدها، غادي ندير شويه صافي. غادي ندير كذلك شويه ديال الملحه بلا ما نكثروها. غادي نزيد الابزار، بس حرك التليفون. انا كتعجبني الصلصه تجي حاره، داكشي علاش كنكثر ليها البزار. وغادي ندير شويه ديال الخرقوم، بالطبع الخرقوم البلدي صافي. الا كان عندكم البنات القزبر مطحون ديروه، ولا بغيتو تزيدوا شويه ديال الربيع يكون غير شويه زيدوه ماشي مشكل. انا غادي نكتفي غير بهذا الشيء اللي درت دابايا. وهنايا كذلك قطعت الفلفله خضراء على شكل دوائر، حتى هي غادي ندوزها في الزيت، هي وهاد البصله هذه حتى البصله البنات قطعتها على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا صافي. هادشي اللي كاين عندي هنايا. الفرماج اللي غادي يحتاج اي فرماج البنات كان عندكم، غادي يحتاج هذا طون ديال الزيت. اللي بغات دير طون ديال المطيشه، انا صراحه كنديرها بزاف. الطون ديال المطيشه كتجي رائعه، المذاق ديالها زوين. واخا راه الطون ديال المطيشه الا ما كنتوش باغيين ديروا مطيشه وباغيين ديروا كفته، ما عليكم غير تاخذوا الكميه ديال الكفته اللي نتوما باغيينها وواحد البصيله صغيره مشلوضه مزيان، وغادي تشحروهم فوق يعني فوق البوطه هكا في المقله مع شويه تاع الزيت مع شويه ديال العطريه ديالها. وهاد الحشوه واجده. وصراحه الله الحشوه اختياريه، يعني اللي كان عندكم. الا كان عندكم الدجاج هكا باقي من الغدا ولا اللحم حتى هو باقي من الغدا، ما عليكم غير تفرتوه وديروه بلاصه الطون ولا بلاصه الكفته، ماشي ضروري يعني تستعملوا الكفته. وهكا يا البنات كتكون عشيوه ساهله مهله، وكذلك كتعجب بزاف الوليدات. المهم اللي غادي تسلق البطاطا غادي نصفيها ياك، وغادي نعسها مزيان بالفرشيط. عاد ديك الساعه نتلاقاو باش نوري لكم يعني داكشي اللي غادي نخلط مع البطاطا. وها عشيرتنا واجده دغيا صراحه الله. هاد العشيوه كتجي ساهله بزاف، حيت الا جيتي ديري بيتزا بالعجينه كتاخذ شويه ديال الوقت وكتاخذ شويه ديال اليد. وبهكا ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. واللي جربتها ما تنساش تقولها ليا في التعليق. راني ديما صراحه الله ديما كنفرح بالتعليق ديالكم، كيعجبوني بزاف. وخصوصا شي وحده الا جربت الوصفه اللي حطيت انايا، راني حتى انايا بحالكم غير ربة بيت، ماشي يعني فايت لي قريت على الطبخ ولا شي حاجه، راه بحالكم. بعض المرات كتصدق بعض المرات ما كتصدقش. قلت لكم كنفرح بزاف ملي شي وحده كتجرب الوصفه اللي كنحط وكذلك تصيفط لي تصورها. شكرا لكم بزاف البنات. المهم دوزو غادي ندير هاد الصلصه
طيب مزيان ونتلاقاو ان شاء الله. ملي تسلقات البنات ديك البطاطا مزيان كيف ما كتشوفوا، صفيتها باقي سخونه، غادي نعسها بالفرشيط على هذا الشكل هذا، تتولي على شكل عجينه كلها. عاد ديك الساعه غادي نضيف لها هاد المكونات هادو اللي كتشوفوا. عندي هنايا شويه، غادي ندير شويه ديال الملحه والبزار، عندي الفرماج، واحد البيضه، بيضه صغيره هنا كيف ما كتشوفوا. عندي هنا شويه تاع القزبر مهنوس مقرضي. هادشي اللي غادي نضيف. كان عندكم الثومه بودر ديروها البنات، عندكم قزبر مطحون حتى هو ديروه. انايا ما متوفريش عندي هاد الساعه. صافي غادي نمعس مزيان هاد البطاطا هادي. ولا الصوص البنات راها كطيب، مره كنحركها، غادي غير تختار. صافي غادي نطفي عليها. الا كنتو بغيتو تستعملوا هذيك الماكينه تاع الحوت اللي اللي كنطحنوا بها الحوت ولا مطيش هذاك، استعملوها. انا غادي ندير غير فرشيط دغيا، دغيا كتعجن لكم البطاطا. صافي غادي نبقى على الطريقه اللي تنعجنها كلها ونتلاقى معكم ان شاء الله. غادي نضيف دابا البنات داك القزبر والمعدنوس المكرط. هنايا كثرتهم حيت كيتواتاو بزاف مع البطاطا، داكشي علاش درتهم بزايد. غادي نزيد واحد البيضه. الا كان عندكم البنات بيضه كبيره ديروا غير صفر بيضه، ما كتعجبنيش ندير بيضه كلها غير حيت هذه صغيره، داكشي علاش درتها كلها. غادي نضيف الفرماج، بغيتو تضيفوا ليه فرماج الاحمر البطاطا ممكن لكم. انا غادي نستعمل هذا. غادي ندير شويه ديال البزار وشويه ديال الملحه، حيت كنت درتها مع البطاطا ملي كانت كتسلق، ما غاديش نكثرها. صافي وغادي نعاود نخلط كلشي. كون كانت البطاطا بارده غادي نخلطها غير بيديا، ولكن سخونه داكشي علاش غادي نستعمل غير الفرشيط من الاحسن اليد. ما كاين اللي كيبرد القلب من قد اليد. كديري داكشي اللي بغيتي. دابا الفرشيط صعيب تخلط لك. ممكن لكم كذلك الا ما بديتوش ديروا البطاطا معجونه، ممكن لكم تاخذوا البطاطا تقطعوها على شكل دوائر وتسلقوها ولا تقليوها اللي بغيتو، ديروها على شكل، تكون في بلاصه عجينه البيتزا. ولا هاد البطاطا هادي تفرشوها، ديروا عليها الصلصه الحمراء، عاد ديروا عليها الحشوه اللي بغيتو. لكم كامل الاختيار بالنسبه للعيالات اللي وليداتهم كيحماقوا على البيتزا. عندكم بزاف ديال الاختيارات باش انكم ديروا لهم بيتزا. كذلك الا ما كانش كيكونوا لكم الخضره، ممكن تاخذوا خيزو والقرعه حتى هما هكا تشحروهم، يكونوا مقطعين رقيق بزاف، وباش ما يعيقوش بهم، وديروهم مع هاد البطاطا هذه حتى هكا كتجي زوينه بزاف. والوليدات كياكلوا لكم الخضره وهما ما عارفينش. هما ضروري معاهم الحيله، الا ما درتيش الحيله ما ياكلوش ليك. صافي غادي توجد البنات غير صلصه البيتزا، وكذلك نطيب داك البصله والفلفله الخضراء ونتلاقى معكم. صافي البنات دابا كلشي عندي واجد. عندي البطاطا هنايا، صلصه البيتزا حتى هي موجوده هنايا، كتجي البنات خاطره وخا درتها بطريقه بسيطه، ما درتش ليها كامل داكشي اللي مولفه كنديروا ليها. هنايا عندي البصله هي من بعد ما شحرتها في الزيت، عندي الزيتون الكحل، وعندي هنايا فلفله خضراء حتى هي البنات شحرتها في الزيت. وهنايا عندي الطاوه اللي غادي ندير فيها البيتزا ديالي ان شاء الله، اللي غادي ندخل للفران. غادي ندهنها بشويه تاع الزيت باش ما تلصقش ليا معاها البطاطا. بديت تزيدوا شويه تاع الزيت العود لهاد البطاطا هذه البنات، زيدوها. انا زدت ليها شويه تاع الزيت ديال الثوم ملي بغيت نصفيه، زدت هنايا شويه وغادي نخلطها كيف ما كتشوفوها هي باقي هنايا. غادي نخلطها مزيان. عند ديك الساعه غادي نخويها في الطاوه.
المهم كندهنها مزيان باش ما تلصقش ليا. صافي. وغادي ندير فيها هاد البطاطا هادي، غادي نخويها هنايا في الوسط باش نقادها. غادي نقدر من هذا البطاطا هذه في الطاوه، غادي نهني ندير غير بشويه ديال زيت العود باش نقادها ما تلصقش ليا في اليد. نقادها تجي على شكل دائري. غادي نسرحها مزيان بمعلقه من الاحسن باش ما تستعملوا اليد حيت كتلصق. علاش عاد ما كتلصق البطاطا؟ حيت درت فيها واحد البيضه. الا ما بغيتوش نتوما ديروها ما ديروهاش، ولا اكتفيو غير بصفر بيضه. غادي نسرحها مزيان تجي رقيقه واحد شويه. الا عندكم داك المول ديك الطاوه البيضاء من الاحسن، ولا شي صغيره. انا عندي غير هذه الكبيره، غادي نديباني بها. والجناب البنات غادي تقدوهم على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا باش يجيو مقادين. كيف كتشوفوا الغزالات من بعد ما سرحتها مزيان، دابا غادي ندير هاد لاصوص هادي فوق منها وغادي نسرحها حتى هي. كيف كتشوفوا راه كتجي خاطره زوينه بزاف. صافي غادي نحاول نسرحها على عجينه البطاطا مزيان. هذيك الساعه ان شاء الله غادي نضيف الحشوه والفرماج حتى هو البنات راني حكيته هنايا، ولكن ما غاديش نضيفهم ملي نبغي ندخل البيتزا ديالي الفران. لا غادي نخلي يعني تشد هاد البطاطا مزيان في راسها. ديك الساعه نخرجها وندير عليها الفرماج باش يذوب ويجيني كيف ما بغيتو. حيت ملي كتدخلوه للفران وكتعطلوا البيتزا ديالكم في الفران كيتحرق لكم، من الاحسن تخليو حتى كون تخرجوها كتكون باقي سخونه والفرماج دغيا كيذوب. غادي نضيف دابا البصله اللي فايت لي شحرتها في الزيت. غادي نحاول نديرها في كاع البلايص. الا بغيتو البنات تجيكم الكميه كثيره ما عليكم ديروا يعني تضاعفوا الكميه كيف ما كتشوفوا. البطاطا نسيت ما قلتش لكم شحال درت. راني درت قياس ديال 3 البطاطات كبار، قطعتهم على شكل مربعات وسلقتهم. هذه البيتزا كتجي غزاله وسهله ما كتاخذش الوقت والمراه ما كتعياش. راني كنفكر فيكم البنات. كتجيب لكم الحاجه السهله، الحاجه الصعيبه ما عندنا ما نديرو بها. غادي نضيف دابا هاد الفلفله الخضراء حتى هي غادي نحاول نسرحها هنايا. الحشوه البنات حسب المتوفر واللي كان عندكم في الدار، ماشي ضروري ديروا هادشي اللي درت انايا. كل واحد وشنو كيبغي، كل واحد والعماره ديالو. غادي نضيف دابا الثوم. الا كان باقي خاصني غادي نزيد بواط واحده اخرى، الا ما كانش غنكتفي غير بهذه اللي عندي دابا. ما تمشيش تجيب لي بواط واحده اخرى. واخا تعطلي واخا تعطلي ماشي مشكل. انت لا تعطل. ماشي لا لا سلبي ما كافياش ياك. واحده اخرى زيدني واحده اخرى سير سلبي ما تعطلش ياك.
غادي ندير دابا البنات الزيتون. راني صيفط راجلي يمشي يجيب ليا الطون، باقي يزيدني حيت جاني قليل، بغيت يجي كتير. غادي نضيف الزيتون على هذا الشكل هذا، وملي يجيب ليا الطون راني غادي نزيدو يا البنات حتى هويا، غادي نحيد منه الزيت ونفرطو ونزيدو حتى هو. صافي هادشي اللي كاين. بغيتو ديروا عصير ديالو، انا غادي نكتفي غير بهاد البيتزا كبيره تبارك الله، غادي ناكلوها ونشيط. ضفت البنات باقي شويه ديال الطون حيت هذا كان قليل، زدت باقي بطه واحده اخرى. غادي ندير دابا عليه الزعتر، شويه ديال الزعتر، وغادي ندخلها للفران على درجه حراره 180. غادي ندير 180 ونخليها واحد 10 دقائق صافي، ونخرجها وندير عليها الفرماج ونتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوا الشكل النهائي، وان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. علاش لا، جربوها خصوصا لوليداتكم راه غادي تعجبهم بزاف. وكيف كتشوفوا الزبنات ديالي، هذه هي البيتزا من بعد ما طابت، كتجي على هذا الشكل هذا باقا سخونه. يلا خرجتها، ما كتاخذش بزاف الوقت، غير ديك البيضه اللي درت في عجين البيتزا هي اللي كيخصها طيب. المهم ديك البيضه تكون شاده في راسها واحد شويه صافي. المهم غير شفتها طابت، زدت عليها هذا الفرماج من بعد ما داب. كتشوفوا البنات خرجتها، كتجي رائعه بزاف بزاف، ما شهيتكمش فيها. حقكم في الجنه. واللي تشهاتها ان شاء الله تنوض تجربها وترد عليا الخبر، ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، وكذلك الفيديو كامل ينال الاعجاب ديالكم. والماسك حتى هو يا البنات ما تنساوش تجربوه، راه كيجي رائع وكيرطب الوجه. ومن بعد الماسك ما عقلتش واش قلتها في الاول ولا لا، من بعد الماسك البنات ما عليكم ترطبوا وجه ديالكم مزيان. انا صراحه من بعد اي ماسك كنرش الماء الورد على وجهي دائما، واي بنت باغا تنقى ليها الوجه ديالها وصفه وقت ما بديتو تنعسوا البنات رشوا على وجهكم الماء الورد، وفي الصباح غسلوه يوميا تبعوا هذه القضيه وردوا عليه. حنا شي ايامات كنت تبعتها والله العظيم الا تنقى ليا وجهي ما بقات فيه حتى شي حاجه. ايوا ملي حيدتها ما بقيتش كندير الماسكات لا حتى حاجه، ولا وجهي حالته حال الاهلي. وريه لكم البنات داكشي علاش غادي نبدا ان شاء الله ندير ماسكات، واي ماسك درتو غادي نشاركو معكم، وكذلك الوصفات ديال الشعر اللي كنستعمل والوصفه اللي كنصبغ بها شعري، كذلك الوصفه اللي طلبوني عليها بزاف البنات ديال الغلظ ان شاء الله غادي نديرها لكم انا والوالده. وصفه رائعه بزاف وكتغلظ، يعني مضمونه. على ضمانتي يا البنات. ايوا هنايا غادي نقول لكم السلام عليكم، تهلاو ليا في ريوسكم، وما تنساوش تشجعوني بلايك وتشاركوا فيديوهاتي مع احبابكم وصحابكم. خليت لكم الراحه الغزالات ديالي. السلام عليكم.